أرئيس زينة إرترا واقع من نوابره يوسخ اللهم أمريكا نقابلات حوات أسلام أب مزقب قبر شبرا أسفيرا بريطانيا أما أكلاي مبرق قوة زلالي زيكاتاتا تمزقب زي خبر سلامتنا تقبلوا أب كل خرنعات عالمكم فنوانا أم كتتال تركبوا تعذبتنا نلوم زتدالو زيناتات زغربوا لكم حبن تخليه نمكتتالكم بخبري إن عدمنا نابزر زينا خنسقر بسنكي كينات ما أكلاي مبرق أب إرترا واقع من نوابرو يوسخ الله بسنكتي عندنا تاوي إساس زغطلو زلو أقدادي بوليسن ملكاوي محدران قد أبها قرنا كاب كيزي ناب كيزي إنا تدخمك خيد تانيهم بزمهنا تزدما أبي كتماتات زركب دخا خفال حبرة اسمنا أب أزي كبيت من نبابرو وديو ورحوي مؤننت رايتت أباي كوين اللهم حزبي وفي رزاعت ولو سرح يخون سرعتاوي بزي مهلاو أبي كبيت نينابراك قلولا وديو يركب أوشت هاجر زفري فريات بزي مهلاو كابز عبي كساب زنقاسه حالختي نجارات ولا عشق ماي كي ترفه كم دبي زبالة هاجرات كاتيو تانيهم بز حجته فتير زلو مقراص برراتات دما ابو واغا حالختي نجارات ناي عطفي وسخ ترايلهم نابنت واغا 1 كيلو شكور 35 نافه عدس 4 نافه رز 4 كمون واغا حانتي سامنا 20 نافه بصيحلهم بحافشا خرق كله واغا ازم حالختي نجارات ب 65 ميتاويت وسخ اريمالهم كم زيتي فينو رز باستا زامسلو قربات دما كاب 10 كساب 15 ميتاويت وسيهم بتوسخي واغاتات كوصا اذا اتوا اوحت بجمجم ناي 50 ميتاويت وسخ غيرمالهم عند نتاوي اساس كاب 2003 جميرو فتحوي عدلان مقصار عداغان بزبل مسمس اب هاغرنا زتااتاتو ناي عنوتن دخنتن وفري بفلاي دما امداي صعات ازي بدهو كوينو يقصلالهم حزبنا نتي بكبونز عدل لامبا غاز نموساد ليتن قرنا بمعدني ندادي نصومنات ريغا حسكا مصباي اكلنا برو كاب زغبرو انه لعلي 10 عامتات اوصي يركب سدرابيتات ناينو كون مشتن ان تقيايرو ريغا كحزم راي دما مللي ناي حزبنا نابرا كوينلوم بفلاي ابز اوانزي واقع عنجيتن فحمن ازي وسيخ يركب من محدار كتما أسمرة حزبي عطرو غازا قدمو كركب ولا كوا انت حبرة أخل قرب سلازيلة عدلا خقبر كم زي كاليو زقلت قال من محدارات كتما أسمرة نتما قدمو عطرو زركو وطرايك قدامنت نمهب حدش مقبال دو كم زباليو ززارب كابزي وطاي بزي حقاو من قدي بوشت أوشت إزكايد مشت أغاز حزبي بكبون زرخبوز نبرمتن أزيو نكي ركب كابزي وطاي بزي حقاو من قدي بوشت أوشت إزشيت غاز بمهلاو حزبي بكبون زرخبوز نبرمتن أزيو نكي ركب نتي حزبنا أب دخنتن حسن من نوابرون اتيو أددا وردت زقبرنا عند نتاوي إساس أليخا حزبنا بقوت أبار سوخ إلو بخبري زنبر الله هاجر كهانت عديتاتنا من سياتنا بفلاي دما اتي هاجر زركبت تجارلين سنكلان كويناتن نتلومي أب علمنا قليل كوين زلو حتى من نوابرون صعاتن أب هاجر ناقن عبي مسكدل كوينوام يركب أمريكان أبالات حوات السودان أب مزقب قبر شبرا أسفيرا لعلوي أزازي ميليشيات السودان الناجو عبد الله ناب إيران سراويت كل إخي دحر مبالو مينستر قداي وطا أمريكا أحوات أسلام سودان مسلم برازورهود مس أهقراوي قبر شبراوين حيلتات ركب كمزلو بمقلاز أب مزقب قبر شبرا كمزاسفورو مافليتو እቲ ሚኒስተር ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ኣሕዋት ኣስላም ሱዳን ኢስላማዊ መንግስትን ሕግን ክኽተሉ ብምድላይ ኣብ ልዕሊ ሱዳናውያን ከቢድ ግህሰትን ጨፍጫፍን ከካይድ ከም ዝጸንሑ ጠቒሱሎ ወሲኹ ድማ መስርሕ ሰላም ክውን ከይከውን ክዕንቅፉ ከም ዝጸንሑን ከምኡውን ዕጡቓት ካብ ሓለዋ ሰውራ ኢራን ናይ ገንዘብን ስልጠናን ሓገዝ ክግበረሎም ከም ዝጸንሐ ኣረዲኡ ምዚ ብዝተኣሳሰረ ኣሜሪካ ኣብ ዝሓለፈ መስከረም ንሚኒስተር ፋይናንስ ሱዳን ጅብሪል ኢብራሂምን ንብርጌድ ኣልባራ ቢን ማሊክን ነዚ ዘሎ ኩናት የጋድዱን ምስ እስላማዊት ኢራን ርክብ ይገብርሎም ብምባል እገዳ ኣንቢራትሎም ምንባራ ዝርሳዕ ኣይኮነን ኣብ ሱዳን ጋፋሪ ኒሜሪ ኣብ 1989 ካብ ስልጣን ምስተኣለየ عمر حسن البشر نمسالات حزب السودان رقيصو اسلاماوي حقاقاتن قبراوي كقبر مصنحو زفلق كوينو كم سعبينو خاء اب دارفورن كبابيان كبيت شفشاف كايت صنيحيو كابز بتوسخي سودان اب جيزي عمر حسن البشر ماكل قبر شبراوين كم زنبرتن اسامه بن لادن كاب شحن 991 كساب 1996 اب سودان كوينو مرببات قبر شبرا يزرقح كم زنبر يحبر اسامه بن لادن ناي حرشان هنصان كومبانيان كوم اون قبر براوين زسلطنلو معسكر اب سودان نيرو
አልበሽር ካብ አሜሪካ ግብፂ ሱዑድያ ጸቕጢ ምስ በዝሖ ግን ክሰጎ ተገዲዱ እዩ መንግስቲ ዑመር ሐሰን አልበሽር ኣብ 2019 ካብ መንበረ ስልጣኑ ምስተኣለየ እውን እንተኾነ እቶም ታሕተዎትን ማእከሎትን ወተሃደራውያን መኮንናት ኣይተቐየሩን ዘለው በዚ ከዓ እቲ ምምሕዳር ክሳብ ሕጂ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ጥሩፋት እስላማውያን ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ጀነራል አልቡርሃን እውን ኣብ ትሕቲ ጽልውኦም ከም ዝኾነ እቲ ኩናት ክቕፅል ጸቕጢ ይገብር ከም ዘሎን እዩ ዝንገር አንድነታዊ ኢሳያስ እውን ምዞም እስላማዊት ኢራንን አልቃዒዳን ርክባት ዘለዎም ጥሩፋት ሱዳናውያን ናይ ስልጠናን ስንቅን ደገፍን ክገብር ምጽንሑ ይዝከር ክሳብ ሕጂ ድማ 50,000 እስላማውያን ምልሻታት ምብራቅ ሱዳን ኣብ ሳዋ ኣሰልጢኑሎ ፖሊስ ኦማን ጸፋርስ ዝጸዓነት ጃልባ ኣብ ትሕቲ ቁጥጥር ኣውዒሉ ሓለዋ ባሕሪ ኦማን ናርኮቲክ ሓሺሽ ጽዒና ትኸይድ ዝነበረት ጀልባ ኣብ ትሕቲ ቁጥጥር ከም ዘእተወ ኣፍሊጡ بمسرت مجلس السمزي حلوى بحر أومان بوليس بزغبرو سرحيت حموش يمناويان كم زحيرة تفليتو اتوم يمناويان كونتروبان حيسكا نابما وجزءات تهاجر بمئتاو بزبل كسي زي تزارترو يوم أبتا أب قوصر زوعالت جلبا بركت بلس عشاقا ناركوتك حشيش كم استرخبه بوليس أومان يرد اتستعشاقا حشيش ناب مدبر بوليس موساد مرمراي كايدلو أوش مد عدنن مصاوبو بابئل مندبن إزن قلصرن سلازيلا بت مسمر بقصالي كونتروباندن حشين كحلف صنيحيو شبراو جي لحتون نمغزي أصوارن سراويتو مهيان مخفالن كابتاغون هيروين ناركوتيكن زبحالو حاشات بزحيقاو كشهيد مصنحو يفلات نيتو كاب إيران ستوكوس ميسايل كالأ جيزي كم زفشله أفليتون كيدان حيلتات سيمين أتلانتيك نيتو كاب إيران ناب جزء تركي زتوانش ميسايل كالأ جيزي كم زفشله حبيرون بريزيدنت تركي رسيب طيب أردوغان إيران تدغاغامي متكعتي ناب استفالاليه هاجرات كم زفتسمتن ناب جزء تركي نزفتسمتو متكعتي لما أدلاي متنققتا كم زتوهبان حبيرون مينستري مكلخال تركي نتي أبدواوي جزء تتهاجر استجبر متكعتي ميسايل أملكتو أبزوصو مجلسي تركي جزءتا كاب زغونه يخون متكعتي وحسني مقبار مسل كم زلوا بمحبر نتي إيران بتدغاغامي تغبرو زلا تحسد دما بتري يكونينو زغونت هاجر قبل عليها نزغن عناي مدرن سماين متكعتين مكلخال لأولاونتن وحسن مقبار أدلاي زبلا قبر ملس مهاب كم زغل مينستري مكلخال تركي وسي خبريهم تركي ني إيران هايك آلات متنققتا زم حلالفتو كان تغند نا أبالات أمرت نيتو زغربو تتصاوعيت جنا زاقيد ملسي البون بتوساخي أمريكان إسرائيلن قبل علي إيران أبزكايدو أدبداب كل أير تركي كم زي تقماون حبيرا إيران نسلاماوين سباتن نرقات التزوبان كاب زهو تكبارات كتكتب تركي تعرضت تقبر كم زلا أرقاقيتا بتماساسال زينا إيران نتمتكعتين متصراي ناي حبار جوجل كتايس فقادنيا مخانا أفليتا إيران قبل علي استفال لي هاجرات التي زوبا دبداب كتفتسو مكان تتصنحت مس غراوابتي هاجرات ناي كتاو كينات كتأتو غم زي تدلي كتقدلت مصنحاون يفلتيو መንግስቲ ብሪጣንያ ካብ ማእከላይ ምብራቅ ክወፁ ዝደልዩ ዜጋታቱ ይምዝግብ ከም ዘሎ ሓቢሩ عباي بريطانيا بدباين كالو تاغرات مخلاي مرقم زركبو زيغاتات نموصا براراتات نزدليو مزغاب كم جمرت تحبيرو اتهاجر تقعستين مزغاب جميرا مهلوا حبر خينو حاجز نزدليو زيغاتات قدامنت كم زوهاب تفليتو يخون امبر تم تقعستي بمنغستي ممرحي كيتوهاوم نعم عرفو نفرت دبي كيكدو حبريتا توهيبو اسات ميسن سانشخ زيغاتات مخلاي مرق كم زلون كابت زوبا كوصو كم زدليون تغليصو ካብ ሓደ መጋብዝ ጀሚሩ ኣብ ዘሎ ግዜ 37,000 ዜጋታት ወፅዮም ብምኽንያት ኣብ መንጎ እስራኤልን ኢራንን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ኣብ ዞባ ማእከላይ ምብራቅ ኣጋጢሙ ዘሎ ወጥሪ ስዒቡ ሓያሎ ዜጋታት ብዝተፈላለዩ ሜላታት ካብቲ ዞባ ንምውፃእ እናፈተኑ ይርከቡ መብዛሕትአን ሃገራት ኤውሮጳ ንድሕነት ዜጋታትን ብምስጋእ ዜጋታትን ንምውፃእ ኣብ ምንቅስቓስ ይርከባ ከም ሓበሬታ ኮኔክቲንግ ትራቨልስ ብሪጣንያ ካብ ዝሓለፈ ዓርቢ ጀሚራ ካብታ ንበረራ ፀጋሚት ኮይና ዘላ ኢማራት ዓረብ ጥራሕ 19 በረራታት ብምግባር 5,300 زكاتات كم زوصت حبيرو ازي كم زيلو كلو فلايت رادار 24 استبحاله براتات زقواص ارتكال ابزوصو حبريتا كما خلاي مرق نموصا زغبرو براتات معرفو نفرتي موسكات يتزحش ممارصو كوينو مهلاو ينقر ازي اب هاجر اومان زركب معرفو نفرتي لعلي سيسو براتات ناي ولق نفرتن نقداوي براتاتن كم زت اناقد تحبيرو بريطانيا كابز حلف سومن جميرو نمعرفو نفرتي موسكات نتتقمت 3 نقداوي براتات اكايدان بز مسرت اب هاجرات بحرين كويت ليبانوس فلسطين قطرن امارات عربن زلو زيغاتات بريطانيا نممزغاب منغست يتهاجر ممرحي اوريدولو بريزيدنت سوريا نمفتح عدكي حزب الله كم زدغفو غليصو
ኣብዚ ኩናት ዘለና ቅዋም ተሪርን ኣብ ልዕሊ ሃገራት ዓረብ ዝግበር ዝኾነ ይኹን መጥቃዕቲ ንቃወሚና ብምባል ፕሬዚደንት ኣሕመድ አልሻራ መንግስቲ ሊባኖስ ዕጥቂ ሒዝቦላህ ንኸፍትሕ ዝገብሮ ዘሎ ፃዕርታት ከም ዝንእድ ገሊጹ ብተወሳኺ ድማ እቲ ሕጂ ዝረአ ዘሎ ምውሳኽ ወጥሪ በዚ እንተዳ ቀፂሉ ኣብቲ ቀጠና ከቢድ ሓደጋ ከንፀላሉ ከም ዝኽእል ኣጠንቂቑ ፕሬዚደንት ሶርያ ኣሕመድ አልሻራ ብሶኒ ምፍታሕ ዕጥቂ ሒዝቦላህ ከም ዝድግፎ ብምግላጽ ብመሪሕነት ኢራን ኣብ ልዕሊ ልኡላውነት ሃገር ዓረብ እናተገብረ ዘሎ ናይ ምህዋቕ ፃዕርታት ከም ዝቃወሞ ወሲኹ ሓቢሩ ሶርያ እቲ ውጥረት ንኸይውስኽ ኩሉ ኣድላይ ዘበለ ደገፍ ከም ትገብርን ሓይልታት ምክልኻል ሶርያ ድማ ነዚ ዕላማ ንምትግባር ከም ዝሰርሕ እቲ ፕሬዚደንት ወሲኹ ገሊጹ ፕሬዚደንት ሻራ ብቐጥታ ፈነወ ኢንተርኔት ምስ መራሕቲ ማእከላይ ምብራቕ ብሶኒ ዝርርብ ገይሮም ምንባሮም መርበብ ሓበሬታ ሰንዓ ከም ዝሓበሮ እቲ ኣኼባ ብፃውዒት ኮሚሽን ኤውሮፓ ዝተገበረ ወታደራዊ ምይይጥ ኮይኑ ዕላምኡ ድማ ኣብቲ ዞባ ወጥሪ ኩናት ንምቕናስ ዲፕሎማሳዊ ንምምዕባል ዝሃቀነ እዩ ምርጋእ ሶርያ ምርጋእ ዞባና ስለ ዝኾነ ሶርያ ምክልኻል ዓቕማ ሓይላ ዶብ ሃገራ ካብ ሂዝቦላህ ነቂሓ ትሕሉ ከም ዘላ እቲ ፕሬዚደንት ኣብቲ ብኮሚሽን ኤውሮፓ ዝተሳለጠ ናይ ኢንተርኔት ኣኼባ ሓቢሩ ፕሬዚደንት ሶርያ ንሃገራት ኢራቅን ሊባኖስን እቲ ኩናት ናብ ሃገረን ከይኣቱ ዝወስድኦ ዘለዋ ስጉምትታት ብምንኣድ ሶርያ ኣብ ጎኒ መራሒ ሃገር ሊባኖስ ጆሴፍ ኣውን ከም ትስለፍ ገሊጻ ጆሴፍ ኣውን ሂዝቦላህ ኣብ ልዕሊ እስራኤል ወታደራዊ መጥቃዕቲ ኣብ ዝጀመረሉ ግዜ ነቲ መጥቃዕቲ ተቃዊሙ ከም ዝነበረ ይዝከር ኣቀማምጣ ሶርያ ብግንባር ሊባኖስ ኢራቅ ኣኽራናትን ጎላጉልን ዝተኸበበት ኮይኑ በቲ ሕጂ ተፈጢሩ ዘሎ ኩነታት ሶርያ ከቢድ ማህሰይቲ እናበፅሓ ትርከብ ሂዝቦላህን ሓማስን ብኢራን ዝሕገዙ ሓይልታት ግብረ ሽበራ ኮይኖም ሂዝቦላህ ዝያዳ ዝሓየለ ኣብ ሊባኖስ መሰረቱ ዝገበረ ጉጅለ ሙስሊም ሽዓ እዩ ሂዝቦላህ ብምዕራባውያን ሃገራት ከም ጉጅለ ግብረ ሽበራ ዝፍለጥ ኮይኑ ካብ 20,000 ክሳብ 100,000 ዝቁፀሩ ተዋጋእቲ ሰራዊት ዘለዎን ጠንቂ ሰላም ዞባ ማእከላይ ምብራቕን ኮይኑ ዝጸንሐ እዩ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሎሚ ዝነበሩ ዜናታት ኣብ ዝዛዚምና ኣለና ንምክትታልኩም ካብ ልቢ እናመስገና ሰሰናዩ ተመኒና